شو زمان والله. شو خبرني، تزوجت ما تزوجت؟ تجوز مين والناس نايمين يا زلمة، مو لحتى لاقي بنت الحلال. جو كل هالبنات اللي بالبلد ما كنت تلاقي بنت الحلال؟ يا زلمة كلهم صايرين كذابين، يعني بتحكي معك وعم تحكي مع ثلاثة غيرك، هي اذا ما كانت عم تحكي مع اربعة، خليها لله. شو هالنظرة السوداوية اللي عندك؟ يعني إذا هيك عم تفكر شو بدك تتجوز؟ يا زلمة البنات صار عم تكذب 100 كذبة تطلع من بيتها، شي بتقول عندي جامعة، شي بدها تجيب محاضرات، شي مدري شو، بتكون رايحة لتشوف رفيقها. لا هيك متخنة أنت. لك شو متخنة؟ ليك هي كافيتيريا قدامنا، هات لنفوت، شوف بتشوف كل شب مع بنت قاعدين. لك مو شرط، يعني ممكن يكون أخوها، ممكن يكون خطيبها، لك زوجها. لك حاجة لي أخوها خطيبها. تعال تعال تعال. لك ورجيني، اترك لي التليفون من ايدك ورجيني. لك رح ورجيك، لا تستعجل على رزقتك. هذا تجوز هذا. الو، ليك شفت اختك هون قاعدة بالمطعم.